مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معايا في مطبخي ومطبخكم ام اسيل البليديه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كما شفتوا فطائر رائعة، حاجة جديدة ماشي متداوله. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. البنات في ال récipient عندي 400 غرام فرينه، 400 غرام، وعندي مغرفه تاع ملح ومغرفه تاع بيكربونات. درت لهم زوج مغارف تاع زبدة ذايبه ولميتهم 150 غرام تاع ماء. نعاود لكم 400 غرام فرينه طاحين، درت لهم مغرفه تاع بيكربونات ومغرفه ملح و175 غرام زبدة، زوج مغارف ذايبين، ولميتهم ب150 غرام ماء، نص كاس ماء لميتهم. وتوما الفارينه قادرة تاخذ لك حتى 160. فطائر رائعين، اول مرة نجربهم، عجبوني بزاف كي درتهم. انا كما تعودتوا عليا الحاجة ماشي ناجحة وماشي بنينه jamais نديرها لكم، وساهلين ما فيهم والو. شوفوا كيفاه ليمت هذيك العجينة، حطيتها فوق ال plan de travail، كسرتها شوية، ما فيها والو غير الزبدة والملح. شوفوا نكسرها شوية، لايمتها، ما تدلكيها ما والو، غير لايميها. راكم عارفين كيف تتلايم العجينة، نلايموها، نديروا لها papier film ونغلقوها ونخلوها تريح. كما عودتكم قلت لكم نجيب لكم غير الحاجة l'original. هايلين هايلين، نحشوهم بالخضره، خضرة والطيب لداخل، كل شيء طيب لداخل كي شغل القدرة. شتوني كيف حطيتها قديرات تاع العجين رائعين. نوعدكم ان شاء الله المرة الجاية ندير لكم قدره كبيرة ونعمرها لكم بالخضره. شوفوا البنات انا واش عندي، كانت عندي ستاكه من رمضان زايدة خبيتها درتها. زوج حبات بصل خضر هادو قطعتهم رقيق جدا slices، درت فلفل كحل، الملح مع البصل، وشوية قزبر ناشف، وبهار اللحم، بهار مشكل ولا راس الحانوت كيما تحبي ديري les épices، ما تقيديش. ولا عندك الدجاج عوضي اللحم بالدجاج، هما في الاصل هادو ينداروا باللحم يطيب فيهم الداخل، تجي ديك البنه تاع العجينة تهبل تهبل. العجينة تتنسم كامل من اللحم هذاك والبصل. شوفوا بعد ما عركت هذاك البصل مليح مع الملح و les épices، درت له اللحم، وهذا الشحم تاع الكلوه قطعته رقيق شوية برك، درت زوج مغارف شحم. هادو في الاصل ياكل الشحم يديرهم، ما ياكلوش الشحم ديري صدر تاع الدجاج وعوضيه بالزبده والزيت. زوج حبيبات بطاطا كما راكم تشوفوا قطعتهم des cubes صغار، un petit dé. البطاطا شفتوها البنات، البصل واللحم كامل الخضر في خضر، وديك البنه يهبلوا يهبلوا. شوفوا انا هذه العجينة دارت لي ست قديرات صغار، نقسمها، نحكم نقسمها، قسمتها هنايا كل كره درت فيها 100 غرام، 100 غرام. شوفوا نقسمها، قسمتها على 6 اجزاء، 6 كويرات. راكم تشوفوا شحال ناشفة ناشفة، خليتها عجنه بريحه même pas 10 دقائق وجدت la farce وعاودت وليت ليها. ها نكورها كامل بشكل متساوي. تحبي هادو القديرات تكبريهم، تحبي تصغريهم، انتي حره. انا درتهم moyen متوسطين، داروا لي 6. وتحبي تضاعفي كمية الطحين ضاعفي، راكم عارفين احنا ماشي غاشي في الدار، هذا ما درت كفاونا وكل واحد كلا زوج زوج. كورتهم، جبت الحلال، شوفوا غطيتهم بالنيلون باه ما ينشفوش، كيس بلاستيكي غذائي، وجبت الحلال تاعي وراني نفتح فيهم سمك نصف سنتيمتر، المهم رقاق. فتحتهم رقاق بالحلال، ساهلين تشوفيهم مع الاول يبانوا لك واعرين، بصح هما ساهلين ما فيهم والو. شوفي جبت قطعه البيتزا قطعت لها الحواف رقاق، قطعتهم رقاق كما راكي تشوفي في الفيديو. ان شاء الله تكون الصورة واضحة البنات، ما تنساوليش ال j'aime وال commentaire. شوفوا نسرع لكم الفيديو، ما نحبش نهضر بزاف باه ما نصرعكمش تقولوا تهضر بزاف. شوفوا جبت récipient مدور كما راكم تشوفوا، مشيربه او اي تبسي عندك مدور هكا غابي ديري فيه. انا عندي هادو تاع الزيتون درت فيهم، حطيت ديك العجينة لبستها لداخل فيها، وجبت هذيك la farce كما راكم تشوفوا نيه خضرة في خضرة، حطيتها كامل لداخل. يا ودي يهبلوا يهبلوا ديك الريحة كيطيبوا. والشحم يذوب مع البصل. والله ما نحكي لكم، سيوهم جربوهم، ننصحكم بالتجربة تاعهم والله ما تندموا. خلي تشي اللحم فضلي كستاكه. شوفي غلقت لها كامل les bordures تاعها وبلاطيتها مليح، سكرتها باحكام، الغلق باحكام، ونحيتها من هذيك ال récipient. شوف كورتها بيديا، حكمت هذاك الشريط اللي نحيته من الاطراف لويته، نحكم نديرو من الفوق كي الشغل هذا اللي نشكل به الغطاء تاع القدر، الغطيوه تاع القدرة هذه هي. شوفوا نحكم لها الاطراف بالعقل، وقصصت لها هذاك الزايد قطعته، نحكم هذاك اللي قطعته نبوليه بين يديا، نديرو كره صغيرة ونحطو تاع الغطاء. شوفوا شحال الشباب الشكل رائعة. خلوا لي رايكم في ال commentaire. والشباب هادو يجوا بنان بزاف. صافي هذيك la pâte طيب غير من la sauce تاع الخضرة واللحم والبصل، راكم تعرفوا شحال بنين البصل. غلقتها كما راكم تشوفوا، وريت لكم الطريقة الثانية كيف كيف عمرتها مليح. عمروها مليح ما تخافوش، تجي كي سمبوسك، تجي la pâte مقرمشه والداخل الخضرة طايبه. من اروع الوصفات، بنينه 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 تهبل، سيوها على ضمانتي. حكمت لويت هذاك الشريط كيما في الاول، نديرو من الفوق كي الطربوش هكا الغطاء تاع القدر طنيجره ها، وندير لها هذاك ال boule نروليها ونحطها من الفوق كيما اول مرة. راني في المحل نعمر لكم في الفيديو، سمحوا لي على الاصوات الزايدة، الطوموبيلات رايحين جايين، وكما ما نديرش هكا كاع ما نبارطاجيش الفيديو. هنا بعد ما كملتهم راكم تشوفوا قلت لكم دارت لي 6 حبات. جبت صفار البيض jaune d'œuf، درت له القليل من الحليب، نضربو مليح وندهن هذوك الحبيبات تاوعنا القديرات الله الله تاوعنا، ندهنهم من الفوق كامل وفي les côtés في الجوانب نرش عليهم شوية تاع جلجلان ولا سانوج. انا كان عندي السانوج، تضحكوا عليا البنات ولا غير شريت الجلجلان رطل ما عرفتش روحي كاع وين حطيته، قلبت عليه الدنيا ما صدتوش. اياني عيانه قلت خليه يبان وحده، والله ما نزيد نحوس عليه غير يبان وحده. هنايا دهنتهم، نجيب كما قلت لكم السانوج ندريهم الفرن راهو ساخن على 170 درجه، نطلع شوية السنيوه للفوق باش ما يتشوطش العجينة والداخل يقعدوا خضوره. نطلع السنيوه للفوق، نقص ال four شوية ونخليهم يطيبوا مده نصف ساعة، نص ساعة طابوا لي. كي طابوا من تحت وشميت ريحه الطياب هبطتهم، شعلت لهم من الفوق حماروا شوية وبالصحه والهنا. وهذه هي النتيجة. ما تنساوليش ال j'aime البنات، كما قلت لكم ال j'aime تاعكم تفرق، تطلع لي الفيديو يوصل يشوفوه اكبر عدد. هادو هما نوريهم لكم من الداخل، رائعين هايلين، غير ريحتهم بزاف ولا غير عجبوا بناتي ماتوا عليهم. انا لو كان بناتي ما تعجبهمش الحاجة والله ما نديرها لكم، خاطش ما ياكلوش وخلاص غير يتشرطوا. شوفوا نحي لهم هذاك الشابو من الفوق الغطاء ونوريه لكم من الداخل. شوفوا الله يبارك ديك الريحة نتاعهم تهبل. نوري لكم البطاطا كيفاش طايبه واللحم طايب سايل زبدة ذايب. انا درت filet باش نقول لكم حاولي ديري اللحم اللي طيب ليه ماشي اللحم العاصي، steak روم ستيك ولا اي حاجة طيبي فيه قطعيها وديريها لداخل، ولا الدجاج. راني درت له شوية معدنوس. نحكم نوري لكم لداخل البطاطا كيفاه طايبه، ومن بعد ينتكلوا بالمغرفه البنات، بالخبز تاعهم والمغرفه، هذاك الخبز تاعهم ينتكل العجينة. شوفوا كيف طايبه البطاطا واللحم ثاني طايب هايل هايل. تاكلوهم بالمغرفه لداخل تلقاو فيهم شوية la sauce. من اروع الوصفات، جربوهم ان شاء الله ما تندموش. انا نسيت هنا يديروا لهم، ندير لهم morceau طوماطيش من الفوق، نسيت الطوماطيش، نتوما ديروا لهم قطعه طماطم تعطيهم ديك القروصيه شابه ثاني. ها كيف طيب اللحم. بهذا نكون وصلت لنهاية الفيديو تاع نهار اليوم. ما تنساوليش ال j'aime، واللي ماشي مابوني تابوني في القناة. استودعكم الله والى اللقاء.